لما ما عدت اتصلت قطعت الأمل منك. فطرتي شي؟ أكلت بالطيارة. شو هالفيلا الحلوة هي؟ شايفتك مزبط أمورك. هي العطلة على حساب أخي. نحن عاملين سياحة على حسابه. شو في؟ شو هالصوت هاد؟ فيل ضخم بس اطمني ما بيخوف. قوم علي، طفي لي الموتور. يلا علي، وصل القطار. علي، ولك مهند اتركني بحالي بوس ايدك. اجت سمرة ولا؟ صباح الخير. كيفك سمرة؟ ماشي الحال. يلا أحيط. ايه بتأمر.